try this yourself. It's extremely dangerous. السلام عليكم مزيان، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غنشوفوا اخر بارتي بالنسبه للكالكوليتير، وغنشوفوا فيها الديرنيير سيتياسيون، لانه قلنا عندنا 3 سيتياسيون. شفنا البروميير، شفنا الدوزيام، دابا نشوفوا التروازيام سيتياسيون ديال الكالكوليتير. قلنا في اطار واحد ريفيزيون اللي هو في الظريف، قلنا بروميير سيتياسيون تكون اونتر لا كورب اي لاكس دي زابسيس اي واحد دو droit d'équation x égale à a x égale à b. Deuxième situation, entre la droite la courbe et l'équation la droite d'équation y égale à ax plus b et de droite toujours x égale à a x égale à b. بالنسبة للتروازيام سيتياسيون غتكون ما بين دو كورب et de droite toujours x égale à a et x égale à b. فأول حاجة نمشيو نقراو بروبريتي باش نفهمو القاعدة ديالنا. قال لك soit f et g de fonctions continues sur l'intervalle AB, les deux domaines plans limités par C de f et C de g, et les deux droites d'équation x égale à a et x égale à b, et S égale ou l'intervalle من A ديال B، قلنا toujours A B les bornes ديال l'intégrale ديال الفالور ابسولي ديال f de x moins g de x. alors منين بغيت نحيد الفالور ابسولي خصني نعرف السين ديال هذا كيدير، فاذا كان بوزيتيف تيبقى سميتو تيبقى لوغدر كما هو، الا كانت نيجاتيف تتبدل، يعني تنديروا هذيك اللعيبه تاع الشقايبه هكا تولي جي دو اكس تولي لنا f de x toujours اللي هي l'unité f. عندنا هنا عندنا دو بوزيسيون اللي نخدموا عليهم، يا اما نشوفوا سي لي اف واش ديسو ديال سي دي جي ولا سي دو اف ديسو ديال سي دو جي. صحيح هادشي اللي تيفوق خصنا نعرفو. اون باس بروميير فيغور باش نعرفو الامور اكثر. اون غوغارد بان سي دو اف اون ديسو ديال سي دو جي. alors C de f est dessus de C de G. Il a qu'un C de f dessus de C de G, تنقولوا أن l'intégrale de A à B ديال valeur absolue ديال f de x moins g de x d de x égale. بما أن f هي الفوقانية فالوغ دقيقة كما هو ما يتبدلش، égale هو l'intégrale de A à B ديال f de x moins toujours g de x entre parenthèses باش انكم ما يوقعش لكم داك الديسكات صيفطوا دي بي اكس توجور في اي ار، ولينا عارفين حنا هذا الشيء نديروها باش ما نكونوش من العاجزين اي ار. اون باس وكذلك الانفيرس، مثلا الا كان سي دو اف او ديسو ديال سي دو جي راه نديرو جي دو اكس موان جي دو اكس موان اف دو اكس. هذا الشيء نشوفوه في هذا نفهمو كلشي نضربو نطلع العصافير بحجر واحد. نشوفو في هذا الدوزيام فيغور. بالنسبه للدوزيام فيغور تلقى عندي لي 3 بون. عندك غيكون عندك البون الاول هو اونتر ا اي سي او اي اونتر سي اي بي. دون لانترفال ا اي سي اون رومارك بان اللي درت هنا بالزرق هو سي دو اف، اللي درت بالخضر هو سي دو جي. اون رومارك بان سي دو اف اون ديسو ديال سي دو جي. الوغ غتكون في هذا الانترفال غيكون عندك اف دو اكس موان جي دو اكس. الانترفال الثاني اللي هو سي بي، اون رومارك بان سي دو جي اون ديسو ديال سي دو اف. الوغ غتكون عندنا سي دو جي موان سي دو اف. انا نعطيكم اللقطه كيفاش تنقولوها. الوغ غيولي عندك الانترفال دو ا بي ديال الفالور ابسولي ديال اف دو اكس موان جي دو اكس دي دو اكس ايغال. يولي عندك دو الانترفال، يولي عندك ا بي ديال الانترفال باردون ا سي. الانترفال الاول قلنا سي دو اف ديسو، يعني يكون اف دو اكس موان جي دو اكس. صحيح هادشي كامل دي دو اكس بليس اش الانترفال الثاني هو من سي بي سي دو بي. هنا قلنا سي دو جي راه هي الفوقانيه، يعني تبدا هي الاولانيه جي دو اكس موان اش موان اف دو اكس دي دو اكس. هادشي كامل اش فوا اش فوا اي ا يونيتي ار. هنا راه نورمالمون خصني ندير واحد موان، هي كتولي عندك موان اف دو اكس موان اش موان جي دو اكس. صحيح
وبما ان البارونتيز بالنسبه للموا فانت البارونتيز تشونجا لي السين ديالو صحيح يا شباب. ولا ممكن انا نشدو الموا نخرجو من احسن حاجه ندخلو الموا داخل ونتهناو باش يبقى لك هنا بوزيتيف باش ما يبقاش لك شي بروبليم ديال الاشاره. باش نقدروا نكومبريو هادشي اكثر غندوزو ليكزيرسيس باش اننا نكومبريو فبقاو معايا. في l'exercice ديالنا تيقول لنا la figure ci-contre représente la courbe de la fonction f de x égale à x à la puissance 3 et la fonction g de x égale à la racine de x. عندنا هذا هو الفيجور خاصنا نحسبوا هاد لير ديال البارتي اشيري. ندوزو الكيسيون قال لك calculer en centimètres carrés l'aire de domaine اشيري sur le figure هو يعني انا الهدف ديالي هو انني نكالكولي هاد لير ديال البارتي اشير يعني تقريبا اوكي فهنا تقريبا بحال عندنا عندنا يعني يكون لانتيغرال من اش هو عندنا هنا تقريبا زيرو يعني هو لاكس ديال الغوبير تالي جافي بما انه غادي اي 2 3 يعني غادي ب 1 بحال غادي ب 1 سنتيمتر صحيح يعني يكون عندك من زيرو تالي حتى 1 لي بون تاع لانتيغرال ديالي. اول حاجه صافي نعرف اش باغي نحسب خاصني نعرف البوزيسيون ديال السي دو جي مع السي دو اف. السي دو اف هو اللي درتو بالزرق والسي دو جي هو اللي درتو اش بالخضر. خاصني نشوف على هاد الانترفال اللي خدام فيه انا واش سي دو جي ديسو ديال سي دو اف او بيان العكس. اون رومارك ها هي البارتي اشيري تنروماركيو بان هذا اللي بالخضر هو اللي فوق اللي بالزرق. وشنو هو اللي تمثل لي هذا اللي بالفيغ هو سي دو جي. الوغ سي دو جي اون ديسو ديال اش ديال سي دو اف يعني انا ملي ندير الكالكول انتيغرال غنصبق الجي هي الاولى. علاش؟ لان هي اللي كاينه الفوق. اول حاجه اش نقول لي اون دابخي le figure ديالنا سي دو جي ياك سي دو جي اوكي فينا سي دو جي et on lui suit maintenant dLH de C de F. Alors sur H sur l'intervalle اللي هو 0 1 alors G de X فهي supérieur على H على F de X sur l'intervalle اللي خدامين عليه اللي هو 0 1. alors donc S يعني لير ايكال شنو هو مناش هو من 0 ل 1 ديال اش ديال الفالور ابسولو ديال اش ديال اف دو اكس موان اش موان جي دو اكس ديال اكس ايكال شنو هو الانتيغرال من 0 ل 1 بما ان جي دو اكس هو سوبيريور على اف دو اكس يعني جي دو اكس نسبق هي الاولى هي بحال نبدل لهم بلاص غتولي عندك جي دو اكس موان اش موان اف دو اكس ونحيد الفالور ابسولو ديال اكس ايكال هي من 0 ل 1 جي اكس شحال عندنا هي الغاسين ديال اكس موان هذه هي اكس على بويسونس 3 تو ديال اكس. اوكي واش الغاسين ممكن ندير ليه لانه كان في النيميراتور واش ممكن ندير ليه البريميتيف ديالو؟ نون خاصني نسامبليفيه يولي لانتيغرال دو 0 1 ديال اكس على بويسونس 1 دومي لانه قلنا الغاسين تكون بوحدها ترجعوا 1 دومي موان اكس على بويسونس 3 واش اكس على بويسونس 3 ممكن ندير لها بريميتيف وي لان مكتوبه في فورم اكس على بويسونس 1. الوغ دابا نجي ندير البريميتيف ديالي ايكال شنو هو البريميتيف ديال هذه مكتوبه في فورم اكس على بويسونس 1 البريميتيف ديالها هو اكس على بويسونس 1 بلس 1 سور 1 بلس 1 يعني تولي عندك 1 2 بلس 1 باش نحطوها ديريكتومون غتعطيك اسيادنا هي 3 سور 2 يعني تولي عندك هي اكس على بويسونس 3 سور 2 2 سور 3 سور 2. واش نعرفوا ان حشومه ديال الماتيغ يكون فيه اش فراكسيون يعني ندير ديك اللعيبه تاع لانفيرس كان عندك هنا 3 سور 2 تولي عندك اسيادنا هي 2 سور 3
باش نحيدها. ثاني حاجه ممكن دوزيام شوز اللي ممكن نديرها هو انه عندك اكس على بويسونس 3 سور 2، يعني الا عندك بويسونس على شكل فراكسيون، على شكل فراكسيون كنرجعو على شكل اش غاسين، واللي هو الغاسين ديال اش الانيام اللي عندنا هو 2، يعني لا داعي باش تكتبوها تولي اكس على بويسونس 3 دو اش مازال موان. شنو هو البريميتيف ديال اكس على بويسونس 3؟ هو اكس على بويسونس 4 سور 4 ديريكتومون دو اش دو 0 à 1. ابخي اون رومبلاس، نرومبلاسيو ب 1، تنعرفوا بان 1 على بويسونس 3 اللي هي 1، الغاسين ديال 1 هي 1 فوا 2 سور 3 تعطيك هي 2 سور 3 موان. عندك 1 على بويسونس 4 اللي هي 1، يعني تبقى لك هي 1 سور 4 موان. نعاود نرومبلاسي دابا ب 0، 0 على بويسونس 3 اللي هو 0، الغاسين ديال 0 اللي هو 0، 0 في 2 سور 3 تعطيك هي 0 موان ديال الانتيغرال موان ديال لا فونكسيون. 0 على بويسونس 4 اللي هي 0، 0 سور 4 هي 0، يعني الطرف كامل مشى 0. شحال يبقى لك هنا؟ هنا الوحد دينوماتور الوحد اللي هو 12. هنا غتولي عندك اسيدي هي 8 موان 3 ايكال شناهي؟ ايكال 5 سور 12. صحيح يا شباب؟ فينالمون نقول لي دو اش دو اس ايكال هي 5 سور 12. وبما انه قال لك اون سنتيمتر وسكت ما قال لنا لا والو، حنا عارفين بان لونيتي ديال الاريا شناهي؟ هي سنتيمتر كاري. كون ما قالش لي سنتيمتر كاري تنقول لي يو ا، بما ان عاطيني سنتيمتر كاري نقول لي سنتيمتر كاري. هذه هي الريزلتا فينال، وهذا ما كان بالنسبه لهذا لا فيديو. بطبيعه الحال تكونوا فهمتوا لي 3 بوزيسيون، سيتياسيون 1 سيتياسيون 2 و سيتياسيون 3. يعني دابا بقات لينا باراغراف وحده ونساليو الكور اللي هو كالكول الفوليوم. سهله بزاف، هذا هو اللي فيه شويه الخدمه. اما الكالكول الفوليوم يعني شي حاجه اللي هي باسله وسهله بزاف، غنشوفوها في لا فيديو الجاي. كان معكم خوف نور مسفيان، تلاقاو في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.